وفريت صنفين ما قتلمعي عدي صعري عدي انكو قلبي تشاع ترسي عدي وليلا هاجر صندق قارسي عدي ورق قرسي عدي مع الأفا تماما 10 مساء بتوقيت أسمر المحلي أينما كنتم أيها السادة والسيدات من الفضاء الإثرية نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذا المساء استهلوها معكم كالمعتاد بأهم وأبرز العناوين. ورود برقيات التهاني بعيد الاستقلال. عروض الكرنفال تعكس المرحلة السابقة والجديدة. مناشط فنية تنتظم لاحتفالات الاستقلال. الأمن المصري يقتل 12 متشددا بعد انفجار استهدف حافلة. تمرد في سجن بطاجكستان والحصيلة 32 قتلى. جوجل تعلق بعض معاملاتها مع هواوي. أهلا بكم إلى التفاصيل. بعث رئيس جمهورية مصر عبد الفتاح السيسي ورئيس جمهورية الصين الشعبية شي جين بينغ ورئيس ألمانيا الاتحادية فرانك فالتر وباب الفاتيكان فرانسيس ببرقيات تهنئة للشعب وحكومة إريتريا بمناسبة الذكرى 28 لعيد الاستقلال المجيد. وعرب هؤلاء عن تمنياتهم بدوام الصحة لرئيس سياسة الفرق والسلام والازدهار لإريتريا وشعبها. وأشار الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى العلاقات التاريخية المتجذرة بين إريتريا ومصر مؤكدا على استعداد بلاده للدفع بعلاقات التعاون في كافة المجالات انطلاقا من هذه العلاقة الأخوية المتينة. من جانبه أوضح الرئيس الصيني شي جين بينغ عن ثقته لتحقيق إريتريا إنجازات كبيرة في المرحلة الجديدة موصلة للتقدم الذي حققته في سنوات الاستقلال الماضية في المجالات الاقتصادية والاجتماعية ومؤكدا تعزيز التعاون مع إريتريا على أساس العلاقات الأخوية المتينة بين البلدين. قال رئيس لجنة تنسيق الاحتفالات في الإقليم الأوسط السيد اندرياس أسمروم أن الكرنفال المنظم بمناسبة أعياد الاستقلال سيعكس فترة النضال والدفاع عن السيادة والمرحلة الجديدة المبشرة. وأوضح في مقابلة مع وكالة الأنباء الإريترية أن كرنفال هذا العام تشارك فيه 13 مديرية و3 مؤسسات حكومية. وذكر بأن نضال الشعب الإريتري للحرية والانعتاق استهدف الأجيال الحالية والمستقبلية وأن كرنفال هذا العام يذكر بالتصدي للدفاع عن السيادة وعروض تسلسلية تعكس الفترة من الاستفتاء وحتى مرحلة السلام الراهنة. وأشار المسؤول إلى إجراء تقرير في الوقت بسبب صيام رمضان في الكرنفال الذي سينظم يوم الأربعاء 22 من مايو من الساعة 3:30 عصرا وحتى 5 مساء. بدأت برامج الاحتفالات في إقليم القاشبركة بالذكرى 28 لعيد الاستقلال بعد الاستعدادات التي ظلت جارية على مستوى الإقليم. وأوضح المدير العام لقسم الثقافة والرياضة في الإقليم السيد إدريس صالح عن إقامة اللجان التي ظلت تنشط منذ منتصف شهر أبريل الماضي على مستوى الإقليم والمديريات وتنظيم مسبق للمناشط الرياضية. وقال أن أنشطة النظافة وتنمية الأشجار وتزيين الشوارع والعروض الفنية وغيرها جزء من البرامج التي جرت لها الاستعدادات. وذكر السيد صالح أن الاستعدادات جرت لتنظيم مسيرات في 216 ضاحية على مستوى المديريات وعروض ثقافية ومآدم شعبية. وقد بدأت الاحتفالات في 15 من مايو بمديرية كركبت.
شهدت سينما روما مساء 19 من مايو عرضا فنيا رائعا قدمته فرقة نايجين الصينية في إطار العروض الفنية التي تقدمها الفرق الأجنبية المشاركة في فعاليات الذكرى 28 لعيد الاستقلال لتضفي روعة وجمالا للاحتفالات. وفي المناسبة التي حضرها مسؤولون في الحكومة وسفير جمهورية الصين الشعبية في إريتريا وأعضاء السلك الدبلوماسي المعتمدين لدى البلاد واللفيف من المواطنين، قدمت فقرات فنية ترفيهية جميلة تعكس التراث الصيني. ونظم العرض الفني بالتنسيق بين مفوضية الثقافة والرياضة الوطنية والسفارة الصينية في إريتريا. كما أدى الفنان المخضرم برخت مانغستا في المناسبة مقاطع وألحان رائعة مصحوبة برقصات فرقة سبريتا الفنية. ومن بين الفرق الفنية التي جاءت للمشاركة في فعاليات الذكرى 28 للاستقلال من الخارج، قدمت الفرقة التراثية المصرية عرضها الأول، فيما ستعرض الفرقة اليابانية عرضها يوم 21 من مايو في سينما روما. عقد فرع الاتحاد الوطني لطلبة وشباب إريتريا بيساوا والمعاهد العليا في 18 من مايو الحالي في العاصمة أسمرة ورشة عمل حول المهرجان الذي ينظمه بالتعاون مع المعاهد العليا للتعليم. وشهدت المناسبة نقاش عميق حول المهرجان السنوي لتنظيمه في المستقبل بطرق جيدة وأسلوب راقي، فيما قدمت مقترحات وتوصيات بناء أهمها أن تعمل الجهات المعنية بتنسيق جيد لضمان ديمومته، وأن ترتبط أعمال الابتكار والإبداع بالتنمية المعمارية وتتضمن رسالة المرحلة الجديدة، وأن تكون مواكبة للعصر الحديث والتكنولوجيا، بالإضافة إلى توسيع الكليات فرص تبادل التجارب بالتعاون مع الكليات الأجنبية وغيرها من المقترحات. وألقى رئيس الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا السيد صالح أحمد الدين كلمة أوضح فيها بأن مهرجان الكليات هو مواصلة للمهرجانات التي تنظم للمدارس الثانوية في إطار الأسبوع الطلابي والمهرجان الوطني للشباب الذي يجري في سوا، منوها بأن يعمل طلاب المؤسسات التعليمية العليا بجدية مانحين ذلك الاهتمام الأكبر. ويهدف المهرجان الذي ينظم في المؤسسات التعليمية إلى خلق بيئة لتعزيز وحدة الطلاب وترابطهم وترسيخ ثقافة المنافسة وتمهيد أرضية لتبادل التجارب بين الطلاب، إضافة إلى تقوية الإبداع. وشارك في الورشة التي استمرت ليوم واحد مسؤولو مفوضية المعاهد العليا للتعليم والأبحاث ومجلس الكليات وغيرهم. يحتفل الإريتريون المقيمون في الولايات المتحدة وألمانيا بالذكرى 28 لعيد الاستقلال. واحتفل الإريتريون في دنفر كولورادو بعيد الاستقلال بالتأكيد لتنفيذ أمانة الشهداء بالتنمية. واحتفلت الجالية الإريترية في مدينة نيو أورليانس بالمناسبة، حيث رفع العلم الإريتري على سارية إدارة المدينة بموجب قرارها الاحتفال سنويا ب24 من مايو لذكرى استقلال إريتريا. واحتفلت الجالية الإريترية في مانهايم الألمانية بعيد الاستقلال ببرامج شاملة للأطفال والشباب والكبار. وأكد المشاركون للمساهمة في النضال لتعزيز الاستقلال بالتنمية. من ناحية أخرى، عقد سفير إريتريا في الاتحاد الأوروبي السيد ناغاسي كاسا سيمينارا للإريتريين في مدينتي روتردام وأمستردام الهولندية حول الأوضاع في البلاد. وقال أن الوضع المبشر في القرن الأفريقي نتاج صمود ونضال وتضحيات الشعب الإريتري. فاصل مشاهدينا الأفاضل، ثم نوافيكم بالأنباء العالمية. وفي الشأن العالمي، قالت وزارة الداخلية المصرية أن قوات الأمن قتلت 12 من العناصر الإرهابية في القاهرة، وذلك بعد يوم من انفجار استهدف حافلة سياحية وإصابة 12 على الأقل من ركابها. وانفجرت عبوة بداية الصنع تحتوي على مسامير وقطع معدنية في محيط المتحف المصري الكبير بالقرب من الحافلة التي كانت تقل 25 سائحا من جنوب أفريقيا كانوا قادمين من المطار إلى منطقة الأهرامات. ولم تذكر وزارة الداخلية في بيان ما إذا كانت هناك صلة بين المشتبه أنهم متشددون وهجوم الأحد، لكن بيانها ذكر أن قوات الأمن قتلت المشتبه بهم خلال مداهمتين لمخبئين، أحدهما في مدينة 6 من أكتوبر والآخر في مدينة الشروق.
قتل 3 حراس و29 سجينا في طاجكستان في أعمال شغب ألغت الحكومة مسؤوليتها على متشددين من تنظيم الدولة الإسلامية. وقالت وزارة العدل في طاجكستان أن أعمال الشغب اندلعت في سجن يقع بمدينة وحدات التي تبعد 10 كيلومترات شرقي العاصمة دوتشبا، بعد أن قتل متشددون بالسكاكين 5 من زملائهم المساجين و3 من الحراس. ثم أحرق المتشددون بعد ذلك مستشفى السجن، واحتجزوا عدد من السجناء رهائن وحاولوا الهروب بالقتال. وذكرت وزارة العدل أن قوات الأمن قتلت 24 متشددا وعادت الهدوء إلى السجن الذي يضم 1500 سجين. علقت شركة جوجل التابعة لألفابت بعض المعاملات مع شركة هواوي الصينية، والتي تتطلب نقل أجهزة وبرامج وخدمات فنية، مما يمثل ضربة لشركة التكنولوجيا الصينية التي سعت الحكومة الأمريكية لحظر التعامل معها في جميع أنحاء العالم. وقالت جوجل أنها ملتزمة بقرارات الإدارة الأمريكية وتبحث الآثار المترتبة على قرارها، بينما لم تعلق هواوي على تلك الخطوة. وستفقد الهواتف الذكية الجديدة التي تنتجها الشركة الصينية أيضا إمكانية الوصول إلى متجر تطبيقات جوجل والبريد الإلكتروني. ويعني قرار جوجل أن هواتف هواوي ستفقد التحديثات الأمنية والدعم التقني وتطبيقات مثل يوتيوب وخرائط جوجل. وختاما في هذه النشرة، صنفت منظمة الصحة العالمية الإدمان على ألعاب الفيديو كنوع جديد من الأمراض، مما يعني أنه سيصبح مرض رسمي معترف به قريبا حول العالم. وصنف عدد من الأطباء هذا الاضطراب كإدمان سلوكي خاص يتسم بالاستخدام المفرط أو الإلزامي لألعاب الكمبيوتر أو ألعاب الفيديو التي تؤثر على حياة الفرد اليومية. في يونيو الماضي أدرجت منظمة الصحة العالمية اضطرابات ألعاب الفيديو في المراجعة 11 لتصنيفها الدولي للأمراض. وقال مطوري الألعاب أنهم يستمعون إلى المخاوف المتزايدة بشأن هذا الاضطراب ويتصرفون بشأنه. وقالت شركة مايكروسوفت أنها تمنح الآباء مزيدا من السيطرة للتحكم في الوقت الذي يقضيه أطفالهم في ممارسة الألعاب. وصلنا إلى الختام، دمتم في أمان الله وحفظه. عدي عد وفري تاتسني فين ما قتلمعي عدي عد صعري عدي انكو قلبي تشاعت ترسي عدي وليلا هاجر صندق قارسي عدي ورق قرسي عدي مع الأفا